واحد كيعبر كيف ما بغا وكل واحد، مجرد هذاك الشيء كلام. انا والسيد اللي عارفين الحقيقة ديالنا، وحنا اللي عارفين شنو الظروف اللي كندوزو منها ولا شنو المواقف اللي كندوزو منها. انا حاجة وحده اللي بغيت نقول لكم، انني انا وصلت الحمد لله بخير. من ديك story ما بنتش لكم، كنت vraiment كندوز من اكفس ايام حياتي. شوف، بقوة ما دوزت الحمد لله حوايج زوينين، بقوة ما كنت كندوز حوايج خايبين من البدايه. كنت كنصبر، كنت كنقول كلشي ماشي مشكله، ماشي مشكله. دخلت حياتي ال social media، صعيبة لقيتها بزاف، ما كنتش عارف انايا غير فهمتوا، ما عارفش زعما السلبيات ولا الايجابيات. الحمد لله على كل حال. mais انا غادي نعطي واحد التوضيح عندي موضوع واحد اللي نقدر نهضر فيه ولا نقدر ناكدو ولا نقدر نقول راه بصح، هو ديال بانني انا بصح تعرضت لموقف خايب، انني جات عندي estafette الاوتيل وهزاتني وداتني estafette الثانية ومشيت للكوميساريه ودار بيا محضر ودرت محضر انايا على ود مشكل بسيط كنا فيه، ولينا بان ضرب وتعدي وباطل وظروف خايبة بزاف وغوات وشوها وشي حوايج اللي ما يمكنش يطيحوا لشي واحد على البال. وخا تسمعوا اللي سمعتوا، انا اللي كنت محطوط في الموقف، حتى شي واحد ما كان محطوط في الموقف. انا ودوك الناس اللي عايشوا معايا دوك اللحظات، vraiment ما كنتش باغي داك الشيء يوصل، لان ما كنستاهلوش لداك الشيء. ولكن الانسان العقل كيكون مازال صغير، الانسان كيكون عنده شي حاجة خايبه، الظروف فين ما هي اللي كتخلي الانسان هكاك. كل انسان معذور بالظروف اللي كيدير. ما غاديش نلوم، انا ما غادي نقدر نلوم حتى شي حد، على حسب الانسان، كل واحد الظروف ديالو، كل واحد شنو كيعيش، حيت انا عارف الظروف ديال كل انسان. يعني ما نقدرش ندير اللومه واخا يوصل هادشي كامل اللي وصل. انا كنت عارف غادي يوصل واحد النهار، لانني انا اصلا كنعيش بزاف ديال المشاكل، بزاف ديال الضغوطات من اول نهار، وتحملت وكل شيء وقلت ماشي مشكله، لان القلب ديالي بغا والقلب ديالي هو اللي كان كيتكلم، ما كانش كيتكلم العقل ديالي. mais دابا غادي يتكلم العقل ديالي، هو اللي غادي يفكر، هو اللي غادي يحسم هادشي هذا. انا القلب ديالي كان كيباغي وكان باغي يعاون وباغي يدير كل شيء، وكان باغي فهمتي يحارب كل شيء باش انه يوصل وباش انه يتغاضى على اي حاجة يشوفها وانه يمشي ويكمل حياته مع واحد الشخص. Mais ما مكتبش ليا، هذا هو الحياة اللي كتبها لي الله. ان شاء الله خير. انا ما نقدر نصرح بحتى شي حاجة ولا نقول حتى شي حاجة دابا حتى تنسالي من المشاكل اللي عندي ان شاء الله. انا بغيت غير باش ما نخليكم، انا بغيت نحاول نهضر ولا كيف ما كنشارك معكم الحوايج زوين، نقدر نقول لكم الظروف اللي انا كنمر منها، لان بزاف الناس كيصيفطوا لي les messages، كيسولوا عليا. انا انسان دابا ماشي ديال راسي، عندي ناس كيبغيوني، عندي بزاف ديال الحوايج، خاص ضروري نقول لهم انا فين وشنو الظروف اللي كنمر منها. غادي نقول لكم الحمد لله، نخلي واحد هنايا. انا ان شاء الله دابا كنحاول نشوفوا الاجراءات واش غادي تكون سلمية ان شاء الله يا ربي. انا مازال كنتسنى باش تكون سلميه، mais je pense pas، لان الانسان داير ما باغيش، ما عرفتش علاش شنو، ما عرفتش علاش. انا كنحاول باش نكونوا سلمي. الا ما كتبش يكون سلمي، غادي يكون من الطرف ديالي ان شاء الله. الا كان من الطرف ديالي، يعني راكم عارفين، يعني نحاول، واخا انا ما نستاهلش هادشي هذا ولا الظروف اللي كنمر منها، لان vraiment دازت عليا ديال بصح les amis. ماشي ساهل عليا انني نمشي للكوميساريه وانني نتحط في ذاك الموقف المحرج، حيت انا كنعرف الانسان اللي كيبغي عمره ما كيقدر يوصل الانسان اللي كيبغيه هذيك المرحله. انا الانسان من يوصلك لهذيك المرحله، يعني عمره ما بغاك ولا عمره زعما كان باغيك، يعني كان كي profiter في العلاقه، كان كيقضي الغرض في العلاقه. كان هذا هو اللي انا حسبته بحال هكا، هي هذه، حيت هي هكا normalement، لان باش انا عارف والدينا، صحابنا، كلشي دابز، كلشي تقاتل، كلشي. انا دوزت مقاتلات اكثر من هذوك اللي كانوا في هذاك الاوتيل، ولكن ما عمرنا ما توقعت نوصلوا لهذه المرحلة هذه. يعني الانسان مني كيجن العقل ديالو يقدر يوصلك لاي بلاصه، وانا خفت على راسي، لانني انا صحتي ماشي ملكي ديالي بوحدي. انا صحتي شوية في الدنيا وشوية في الاخره، مهدد بزاف. vraiment دازت عليا ظروف صعيبه، ما بغيتش تنسى لي داك الموقف. كنحس بالاشمئزاز من راسي، من كل شيء، من الحوايج اللي تعرضت ليهم، من مشى لي كل شيء، ما خديت والو في هذه العلاقة في هذه. يعني كاين بزاف الحوايج انا نهضر عليهم من بعد ان شاء الله، ولا نقدر ما نهضرش عليهم، لان ما كيهمش الناس انني نعاود لهم على الحياة ديالي من غير الحياة الزوينه. وانا اللي عارف هاد السوشيال ميديا بان الانسان كيبغي غير باش يتشفى فيك وكيبغي يعرف العلاقة ديالك ولا الحياة ديالك. انا نفضل نقول حياتي زوينة وما نقولش حياتي الخايبه. Jamais غادي نقطع في الانسان اللي كان معايا ولا غادي نشرك فيه ولا غادي نقول شي حاجة خايبة اللي تضرو. غادي نقول الحوايج اللي انا كنحس بهم من الظروف ديالي، كيف ما كنعاودوا على الحياة الزوجية بانها واو هذاك الشيء، نعاودوا على الحياة اللي ما كتكونش زوينة وخايبه، وننصحوا الناس ونعطيو نصائح للناس. يا ربي يا ربي يا ربي، كنتمنى من هذا المنبر هذا ولا كانت كتشوف هذا الشيء هذا، يا ربي نتفك انا وياك على خير وبخير يا ربي، بدون مشاكل بدون والو، حيت انا ما قادرش، حيت انا vraiment عيان، vraiment انايا والديا مرادين، امي مسكينه جالسة في الدار معايا، السيدة خليتها في الدار، انايا ما قلت لها حتى شي حاجه. فهمتي، الوالدة جالسه، انا جالس، المهم عندنا داك الشيء ملخبط بزاف بزاف بزاف، حيتاش لا هضرت راه غادي نقدر نتفرقع وغادي نقول شي حوايج اللي غادي يضروني انايا وغادي يمرضوني صحيا وغادي ما نكونش في à l'aise، حيت انا ماشي هكاك، انا ولد الناس، vraiment ولد الناس، وكنت ولد الناس لاخر دقيقه، والناس شاهدين عليا ديال الاوتيل، والبوليس شاهدين عليا، وكل شيء شاهد عليا، وبزاف ناس كيبغيوني من هنايا في انستغرام شاهدين عليا، وفهمتوا يعني jamais jamais نويت شي حاجة خايبه. Vraiment انا كنت كنبغي، vraiment انا كنت كنعشق، vraiment انا كنت حاربت، vraiment انا درت كلشي داكشي كنتو كتشوفوا، عمرني ما مثلت. نهار اللي كنكون معصب ما كنديرش لكم story، نهار اللي كنكون ما راشقاش ليا ما كنبدلش عليكم ونقول لكم لا اجي نديرو في الكاميرا، jamais كان داكشي. كانت الحقيقة وكان الواقع كيف ما كتشوفوا دابا، الواقع اللي هو انا كنعيش فيه في هذه اللحظة هذه. حاولت البارح والبارح باش يكون سلمي، مازال لحد الساعة كنساين السلمي، يا ربي يدير شي تاويل الخير وهاد الانسانة هذه تحيد منها الضد وتحيد منها داكشي، لان ما غادي تستافد والو، غير تمرض راسها وتمرضني حتى انايا. يا ربي ان شاء الله. وهذوك اللي غادي يحقدوا علينا ولا غادي يتشفاو فينا، شوف، كل قال لك غادي تشفى غادي تبلى. اصلا اللي كيتشفى غير اللي عنده نقص، كيتشفى ولا كيضحك غير اللي انسان ما عايش حياتنا. برغم كل شيء، برغم هذا الشيء كامل، الحمد لله على الحياة اللي عطانا ربي، الحمد لله على هاد الظروف اللي عطانا ربي. انا غادي ما نبقاش نخلي لكم les commentaires، ما غاديش نبقى نخلي compte فيه les commentaires بصفة عامه، لان حتى شي واحد من هذوك الناس الخايبين ما كيهمني ولا كيهمني الراي ديالو. انا كيهمني الناس الزوينين، وانا je sais بان الناس الزوينين ديما كيصيفطوا لي message في الخاص، وغادي نواعدكم بانني غنبقى نجاوبكم كاملين كاملين، وحده بوحده، واحد بواحد. عمرني ما غادي نتكبر عليكم، عمرني، من غير لو كنت نكون كنشوف فيهم انستغرام اكيد. Jamais غادي نخلي les commentaires، jamais غادي نخلي ناس انها تستفزني ولا تبغي تقلل مني ولا تبغي تطيح مني، حيت انا عارف راسي شنو كنسوى. حنايا من مور الشاشة وانتم من مور الشاشه، نخليكم من مور الشاشة ونخليكم تقولوا اللي بغيتو، وحنايا غادي نمشيو وغادي نكملوا الطريق ديالنا، انا وديك الانسان، كل واحد يكمل طريقه، وهي غادي تنجح وانا غادي ننجح ان شاء الله، وغادي يكون كل شيء على بخير ان شاء الله في الاخير. حتى لو كان هادشي ما مشاش زعما بالتراضي، حتى لو دفعت انايا كل شيء، انا في الاخر غادي نسامح وغادي نقول ماشي مشكله، وغادي نعيش حياتي وغادي نطور من حياتي، وهذا ما غاديش يكون عائق ليا. انايا درت بزاف ديال الحوايج ووصلت الحمد لله بزاف ديال الحوايج، والمغاربة كاملين الحمد لله كيعرفوني دابا، فين ما مشيت، فين ما جيت، فين ما خرجت، فين ما درت، الحمد لله احترام ليا وليهم كبير، من غير الناس اللي كيكونوا الذبابة الالكترونية اللي هي اصلا ما كتكونش كتخرج، كتكون متبعة غير من في الدار جالسة وكتتبع. من الناس اللي كيخرجوا، الناس اللي كيديروا commentaires زوين، والناس اللي كيصيفطوا messages زوينين، كيكونوا كيعيشوا حياة طبيعيه، ماشي بحال دوك الناس الخايبين. هنايا غادي نقول ان شاء الله دعواتكم ليا، دعواتكم لينا ان شاء الله باش نتفارقوا على خير وبخير بدون مشاكل، يا ربي امين. يا ربي سهل الامور، الله يسهل عليا ويسهل. والطلب ديالي اللي بغيت نقول لكل شيء، لا les pages، لا الناس اللي كيهضروا كيقطعوا لينا في الشرف ديالنا، لا كل شيء، عافاكم عافاكم خليونا شي شويه. Déjà كندوزو، ربي اللي عاطينا، déjà كندوزو من مرحلة خايبه، عافاكم بدون تقطاع، بدون حتى شي حاجة خايبه، الله يسهل عليكم. قل خيرا او اصمت، لان فينا اللي مكفينا. راه قسما بالله فهادشي انايا كامل خرجت بال zéro وما مستفدت حتى شي حاجه، ما استفدت والو قسما بالله، من غير حب الناس، من غير ما نكتبش بان كانوا عندي بزاف ديال les followers زادوا، بزاف ديال الحوايج زادوا. هذا هو الحاجة الوحيده، والله ما استفدت شي حاجة في هادشي هذا. ارحموا من في الارض يرحمكم الله. انا كنطلب منكم هادشي هذا باش ترحموني وترحموا ها تهيا وترحمونا وخليونا يلا نتكافاو مع بعضياتنا، يلا نتكافاو مع مشاكلنا، يلا نتكافاو مع. راه ماشي ساهل ان علاقة حب اللي هضر عليها المغرب كامل انها غادي تسالي، ولكن الاختيار وهذا الشيء كامل ما كانش من الطرف ديالي، كان من الطرف ديالها هي. هي اللي بغات تسالي، هي اللي بغات توصلنا لهادشي هذا. والحمد، وقسما بالله عمرني ما كذبت عليكم في شي حاجه، ولا اي حاجة غادي نقولها نكذب فيها، لان كلشي شاهد علينا، صحابنا، l'entourage ديالنا، كلشي شاهد، كلشي عارف العلاقة اللي كنا فيها من الاول حتى الاخر. شنو نقول لكم؟ واخا شوف كلشي، الظروف مع الوقت غادي تبين بزاف ديال الحوايج. انا تحديت وقاسيت وتدمرت وتعصبت ومرضت راسي، ما بقيت كناكل، ما بقيت كنديها في صحتي، ما بقيت كنديها في الرياضة ديالي، بدلت حياتي، درت كل شيء باش نكون مرضي مراتي، ولكن مراتي ما رضاتش بيا، سماتني خايب، رجعت فيا بزاف الحوايج خايبين، وانا ماشي هكذاك، قسما بالله ما هكذاك. داكشي اللي شفتوه، دموعي واي حاجة كتشوفوها بصح حقيقيه. وانا قلت لكم غادي نبقى نتحدى في السوشيال ميديا حتى الناس تعرف بان انا يا دموعي ملي كينزلوا دموع حقيقيه، وعمرني ما كذبت. وملي كنزلهم حيت كيكون فيا واحد الغضب خايب، كنقول اللهم ينزلوا دموع ولا ندير شي. ملي كينزلوا حقيقيين، كنقول اللهم ينزلوا دموع ولا ندير شي حاجة اللي ندم عليها، لانني انا كنتعصب. وفهمتوا، راك نتوما عارفين، الناس اللي عارفين مرض السكري وعندهم والديهم وعندهم خوتهم وعندهم اكيد عندهم شي واحد في العائلة وعارفين الظروف ديالو اللي كيمر منها وداك الشيء. يعني كنحاول ينزل دموع احسن من غوات، احسن من نتعصب، لان ما بقاش هنا. سلل ليا الطاقة ديالي، سالات الحياة ديالي، vraiment بدات كتدهور. كلشي ما بقاش هو هذاك. انا كان كيسحاب ليا وكنقول واخا تدهور واحد الوقيته غادي تنتج واحد الوقيته واحد الحاجة زوينه، mais لقيت الانتاج كله ماشي في صالحي. انايا كنحفر وكندمر وكندير كلشي، ولكن الانتاج نهائيا ما كانش في صالحي. على هذا قررت باش انني ننسحب من هادشي هذا وصافي. انني وصلت commissariat هاد المره، المرة الجاية نقدر نوصل للقبر، المرة الجاية نقدر ندير اصلا.